ويا بزاز الكلبة، بالك برك على يمك في دارك. صرا بيناتنا مشاكل، سوء تفاهم، الرجال كيف تلاقاو يصفوها. ولدك يا جيمي، والله يقوي المحبة ان شاء الله، والله يبعد علينا ولاد الحرام والمسمومين اللي رموا رجال على راسهم. والسلام عليكم ورحمة الله. السيد عبد القادر، قبل لا اختم وياك بقول لماذا بعد ال40؟ 41. حاب انه انت قلت للان ما زالها تعمل في الملاهي للان في اللحظة اللي نتكلموا. واش راكي تطلبي؟ نطلب حقي وحق بنتي، نطلب من الدولة الجزائرية حصرني، بقيتوا لي غير نتوما، وقلتها لك نديرها ونعاودها، parce que بنتي والحضانه للاب. الحضانة للام الصالحة. اي والله، الحضانة للام الصالحه، لازم تكوني صالحه. اجلد اجلد اجلد. من قلبي راني متألم، قلبي راني متألم. نوض 5 تاع الصباح، نشرب قهوة، نروح القهوة، نزيد نروح القهوة، نزيد جي، ومن بعد نهبط direct الخدمة في اغا، نخدم agent sécurité في اغا. نهبط نخدم، نكمل على 12، نبدا 7 تاع الصباح، نكمل على 12. 12 نكمل، نريح شوية في هنا في اودا، ندور شوية هكذايا، نديجاجي، نسولاجي، باكي نروح نعاود نولي في واحد الكار في تافورة، نروح لتافورة نحكم car تشيني هذاك يطلعني direct لبوينان. وكي يطلعني لبوينان واش ندير؟ نطلع للدار، ندوش، نبدل، نعاود نهبط، نتلاقى مع ولاد حومه انا قصارين هكذا، تشكشيكا دومين، ريحو صاراني هكذا، ما نطلعو نتعشاو، نعاودو نهبطو كيف كيف، تشكشيكا دومين، وبعد نشوفو الوقت فاضي نطلعو كاع. نطلعو انا وشنو، كي نطلعو 12 تاع الليل نغلق الباب، نروح لبيتي نتكسل، شاعل تلفزيون حتى 3 تاع الصباح ويا الصباح. انا نوض normal. نعم، إنها المخدرات. خرج دار لي الورقة بحال هكا، زعما هاي حدايا، نقل من انا ويا جات شرقاجه، قالت لي الا انت لا هو ما تحس بامك، فهمتيني؟ انت راه مقاتل، راه الباك راه ما غدير به والو، راه اقل حاجة راه الباك انت راه انت عندك الباك، عندك اكثر من الباك، واش كدير؟ خدام تشوف ثابت، خدام هاز التليفون. واش يا حبيبها، ايوا. عجبتك هذه. ملائكة زبي. اذكري حيوان من الحيوانات التي ليس لها اسنان. قالوا طيور وبعد. التمساح. كنت تفضل دورة شعر عميت عميت لي كيف عميت. انا نعرف كل شيء بصح. يا نعرف كل شيء بصح. طلع البدر علينا. تفضل احكي. ما تصلي؟ ما يقول اصلي، ما اصلي، ايش اسوي؟ صلي. تتمنيك علي. وماذا بكم les abonnés، abonnez abonnez، و malgré tout جانيتو، تهلاو بزاف في روحكم والسلام عليكم.